بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان رحم کرنے والا ہے۔ والذین یطوفون منکم ویذرون ازواجا یستبشرون بانفسہم اربعۃ اشہر وعشرا فاذا بلغن اجلہن فلا جناح علیکم فیما فعلن فی انفسہن بالمعروف واللہ بما تعملون خبیر۔ ولا جناح علیکم فیما عرضتم بہ خطبات النساء او کنتم فی انفسکم علم اللہ انکم ستذکرونہن ولکن لا تودعوهن سراحا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروا واعلموا أن الله غفور رحيم۔ ولا جناح علیکم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن او تفرضوا لهن فريضات فمتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين۔ وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير۔ حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمتم ما لم تكونوا تعلمون۔ والذين يطوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجوا فلا جناح عليكم ما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم۔ وللمطلقات ومتاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون۔ ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موت ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون۔ وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله السميع العليم۔